مساء الخير. اليوم وصفتنا روسية، خليط بين الكوكيز والكيك بدون زبدة بدون زيت. إعدادها مرة سهل ومرة لذيذة. طيب للوصفة هنحتاج السور كريم أو الكريمة الحامضة، ما عندي، فنستبدلها بلبن زبادي ونحط عليها خل أبيض ونقلبهم كده على بعض عشان نخليهم كده شوية كده 5 دقايق على جنب، يصير عندنا الكريمة الحامضة. طيب دحين راح نخلط المواد الجافة على بعض. راح نحط هنا عندي دقيق، عندي 2.5 كوب بيكنج باودر، كربونات صوديوم وملح. تقليبة سريعة كده نخلطهم ونخليهم على جنب. في خلاط الكيك أو بمضرب البيض زي ما تحبوا راح نحط السكر، بسم الله، مع صفار بيضة، وممكن تحطوا بيضة كاملة ترى، بس بالصفار يطلع طري أكتر. البياض يخلي الكوكيز تشد. ونخلطهم شوية. دحين راح نضيف الكريمة الحامضة أو السور كريم أو اللبن الزبادي اللي حطينا مع الخل، نحطه كله، وفانيليا. هذا الفانيليا ملعقة صغيرة مليانة، ونخلطهم كويس. بدلت المضرب الشبك بدا، وراح أبدأ أضيف المواد الجافة على خليط البيض واللبن بالتدريج، يعني راح نحط ونخلط بهدوء لين تختفي الدفعة دي، نضيف اللي بعدها، يعني نضيف الدقيق بالتدريج وعلى سرعة هادية. وهذا القوام حق الخليط، كأنه قوام كيك بس مرة ثقيل يعتبر. الحين راح نبدأ نكوره ونحطه في الصينية. طريقة تكويرها هتاخده بالملعقة أو ملعقة آيس كريم، أنا دائما أفضل ملعقة الآيس كريم. ناخد كده مقدار، وما راح تتكور معك غير لما تحطي في يدك دقيق عشان ما تلصق في يدك. تحطي في يدك دقيق وتشكليها زي كده، زي فكرة الغريبة. دحين راح أدخلها الفرن، مسخنته من قبل بنص ساعة على 180 درجة مئوية أو 350 فهرنهايت من تحت بس بدون مروحة، من 20 إلى 30 دقيقة بس تشقر من تحت، ما نحتاجها تحمر من فوق. هذه الدفعة الثانية، المقدار بالكامل عمل لي 32 حبة من الحجم ده المتوسط. تقدروا تغيروا من الفانيليا للشوكولاتة، بس انكم لو حطيتوا نص كوب كاكاو بودرة مرة راح تشيلوا نص كوب من الدقيق، هذه اهم نقطة. تقدروا كمان تخلوها بيضة وتلعبوا في النكهات، تحطوا بشر ليمون، بشر برتقال، زي ما انتوا تحبوا. تقدروا لافندر، في ناس يحبوا طعم اللافندر في الحلويات، فتقدروا تلعبوا تبتكروا في النكهات. وهذه أول دفعة خلصت، خليتها تبرد شوية. أخذت معايا تقريبا 16 دقيقة، نقول ربع ساعة. الحجم ده أخذ معايا ربع ساعة، لو كانت أكبر كانت تاخد وقت أطول. الآن يا إنكم تخلوها تبرد تماما وبعدين ترشوها بالسكر البودرة، أو نعمل لها تلبيسة بالسكر البودرة اللي هو الآيسينج. عندنا هنا سكر بودرة، ويفضل ما يكون من الجاهز، ما يفضل تطحنوه في البيت. الجاهز يكون مسحوق، مرة مسحوق، يعني ناعم جدا ومضاف له نشا. عندي هنا تقريبا 1.5 كوب من سكر البودرة. راح أحط عليه في البداية 2 ملعقة كبيرة من الحليب السائل، وممكن إذا تحبوا تحطوا فانيليا، ونخلطهم.
عشان هذه اللي حتكون تلبيسة الكوكيز حقنا. شوفوا قوامه صار زي لون التلج ناصع، عشان كده اسمه ايسنج. الحين راح نلبس الكوكيز اللي سويناه من الجهتين، نلبسه تلبيس كامل. لبسوها كويس. اللي ما يبغى هذه الفقرة قلت لكم انكم تحطوا لها سكر بودرة، بس ضروري في كل الحالات يكون الكوكيز بريد عشان لا يسيح السكر ويصير شفاف. ما احكيكم، دقتها وهي سادة فظيعة، دقتها بالسكر لذيذة، دقتها بسكر البودرة طعمة من جد مرة طعمة، تحسوها كيك على كوكيز. تبوا الصراحة أنا عجبتني السادة أكتر من اللي بالسكر. ما أقدر أقول لكم طعمها إنه كوكيز، بس هم مقايلين عليها كوكيز عشانها يعني أخذة شكل الكوكيز. أنا أحسها حتى أقرب إنها كأنها خبز حلو أو كيك حلو. بس صراحة لا تفوتكم، مرة سهلة، وبالذات إنه كمان ما فيها لا زيت ولا زبدة. هذا المفروض نسيبه شوية يمسك نفسه، وأسوي لكم هي من جوا كيف. بسم الله.